أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم वाचों 16 रकूं से 17 रकूं तक की तिलावत कर रहा हूँ। अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे, आमीन सुम्मा आमीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीना बिल-क़िस्ति शुहदाअ लिल्लाहि वलौ अला अनफुसिकुम أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلقوا أو تؤمنوا فإن الله كان بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما للذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقولوا ما هم حتى يقولوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله فاعلموا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا آمين ثم آمين पांचों पारा 16 से 17 रकूं तक तिलावत नहीं पड़ी। अगर इसमें कोई गलती है तो अल्लाह ताला माफ फरमाए और अपनी बारगाह में कुरान पाक पढ़ो कबूल फरमाए।